لصناعة جيل رياضي متقدم. الشامبيون take it or leave it. أكاديمية مهد أكبر مشاريع اكتشاف المواهب. المسار الرياضي أحد مشاريع الرياض. وسعيد جدا لتملكي هذا النادي. رالي داكار، البطولة الأهم في رياضة السباقات. الفورمولا 1، السباق الأشهر في العالم. المصارعة الترفيهية WWE، السوبر الإسباني وكذلك الإيطالي، والسوبر كلاسيكو بين البرازيل والأرجنتين. رياضات مختلفة يجمعها أمر واحد، وهو أنها أقيمت على أرض واحدة. هذه هي بعض الرياضات العالمية التي استضافتها السعودية في فترة زمنية قصيرة، وتنوي استضافة المزيد في المستقبل. قد يرى البعض أن ما تفعله المملكة غرضه تسويقي كنوع من القوة الناعمة، وهذا صحيح، لكن الهدف البعيد أسمى من ذلك بكثير. نعم، إنه ما تفكر به عزيزي المشاهد، الرياضة الأكثر شعبية في التاريخ، والبطولة الأكثر عراقة، كأس العالم لكرة القدم. هذا هو حلم السعوديين الذي تطمح المملكة لتحقيقه. شراء أكبر الأندية الإنجليزية والعالمية، برنامج لابتعاث اللاعبين السعوديين لأوروبا، جلب المدربين واللاعبين العالميين، مشروع المسار الرياضي، أكاديمية مهد، المشروع الأكبر للكشف عن المواهب الرياضية السعودية، استثمارات بمليارات الدولارات. هذه هي خطة السعودية لربح كأس العالم بعد أن تقوم باستضافته عام 2030، وذلك تماشيا مع رؤية الدولة. ومن هذه الزاوية نبدأ معكم قصتنا لهذا الفيديو، ولكن وقبل أن نبدأ ندعوك للاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. كأس العالم سعودي. مع الاهتمام الكبير الذي يوليه قادة دول مجلس التعاون للرياضة ومسابقاتها، تحول الخليج العربي إلى وجهة مثالية لاستضافة البطولات العالمية في مختلف المسابقات. وبينما تتوجه أنظار العالم بأسره إلى كأس العالم الذي تستضيفه قطر، حيث يقام للمرة الأولى في دولة عربية وإسلامية، فإن السعودية تعمل على استضافته في 2030، وبالتالي فإن العالم قد يكون على موعد مماثل لهذا الحدث. ولأجل تحقيق هذه الرؤية، فقد استعانت السعودية بشركة أمريكية لوضع استراتيجية لملف استضافة المونديال، والذي قد يكون بالاشتراك مع بلد من قارة أخرى، ويتوقع أن تكون قارة أوروبا. تعتمد السعودية في ملفها على الملاعب الكبيرة التي بنتها سابقاً، مثل استاد الملك فهد الدولي بالرياض الذي يتسع إلى قرابة 70,000 متفرج، وملعب الجوهرة المشعة الذي بإمكانه استقبال 63,000 مشجع، كما أنها تنوي بناء 3 ملاعب جديدة بمواصفات عالمية، منها ملعبان في العاصمة الرياض وملعب في الدمام. كذلك تسعى المملكة إلى تطوير ملعب الأمير فيصل بن فهد بالرياض. هذه الملاعب ستكون عامل دعم إضافي في ملف السعودية للترشح لتنظيم البطولة الأرفع في العالم، لكن هذا التنظيم يواجه عدة تحديات، أهمها أن كأس العالم لا يمكن أن يكون في نفس القارة إلا بعد مرور عدة دورات، كما سيواجه ملف السعودية منافسة شرسة مع ملف المملكة المتحدة الذي ستعده إنجلترا واسكتلندا ويلز وأيرلندا الشمالية، وهو من أبرز الملفات لاستضافة البطولة. كما تنوي كل من إسبانيا والبرتغال تقديم ملف موحد، وتفكر أمريكا الجنوبية أيضا بتقديم ملف رباعي يجمع أوروغواي والأرجنتين وباراغواي وتشيلي. لكن السعودية تسعى بشكل كبير لأن تكون الدولة التي ستستضيف كأس العالم في 2030، وذلك بعد أن نجحت باستضافة كأس العالم لكرة القدم للشباب أواخر الثمانينات، كما أنها كانت صاحبة فكرة بطولة القارات التي استضافتها في أول 3 نسخ خلال التسعينات. كما نجحت مؤخرا في استضافة دورة الألعاب الآسيوية لعام 2034، وهي أكبر حدث رياضي في القارة الصفراء.
كما تسعى المملكة لاستضافة كأس آسيا لكرة القدم عام 2027. لكن تنظيم المونديال ليس الحلم الوحيد لأبناء المملكة، وإنما الظفر بكأس العالم هو المنال الذي يسعون إليه. فكيف ستتمكن السعودية من ربح كأس العالم؟ المسار ومهد. في عام 2021 أطلق الاتحاد السعودي لكرة القدم استراتيجية جديدة لطريقة عمل الاتحاد، وشملت تحول 7 ركائز أساسية لتطوير بنية كرة القدم في البلاد. تتضمن هذه الركائز المسابقات الرياضية وكرة القدم النسائية وتطوير المواهب والقوى العاملة والحوكمة والتأثير العالمي والتحول التقني. وقبل هذا التاريخ بعام أزاحت السعودية الستار عن أكبر مشروع رياضي سعودي لتطوير المواهب، وهو أكاديمية مهد، التي ستتحول مع الوقت إلى أضخم الأكاديميات الرياضية حول العالم، التي تهدف إلى صناعة جيل جديد من الرياضيين لتمثيل السعودية في مختلف الرياضات في المحافل الدولية. وتسعى السعودية إلى ضخ 11 مليارا في مشاريع رياضية كبرى وبناء مدن صحية ونظيفة تكون الرياضة فيها هي الأساس. ومن هذه المشاريع هناك المسار الرياضي، الذي يهدف إلى تشجيع السكان على اتباع أنماط صحية في التنقل ويحفزهم على ممارسة الرياضات المختلفة. الابتعاث السعودي. في عام 2019 أطلقت وزارة الرياضة السعودية برنامج الابتعاث السعودي لكرة القدم، والذي يهدف إلى تطوير المواهب من خلال الاحتكاك بالكرة الأوروبية، ومن ثم القدرة على تغذية الأندية السعودية. وتماشيا مع هذه الخطة، وقعت السعودية اتفاقيات شراكة مع العديد من الأندية العالمية، ومنها ناديي ريال سوسيداد وفالنسيا الإسبانيين. وتقوم الاتفاقية على إرسال اللاعبين السعوديين للعب بتلك النوادي. ومؤخرا انتقل اللاعب بندر درويش لنادي انتر زابرشتش الكرواتي، وكان قد سبقه إلى هناك المهاجم عبد الله محبوب وباسل الحضيف إلى دينامو زغرب، بالإضافة إلى ريان إدريس لنادي فيستيرلو البلجيكي. كما تسعى السعودية إلى ربط الأندية الأوروبية المحترفة بالأندية السعودية، وذلك عبر شراء كبرى الأندية في العالم، وخاصة في الدوري الإنجليزي الذي بات وجهة مستثمرين كبار وأثرياء ومليارديرات سعوديين. حيث قام مؤخرا صندوق الاستثمار السيادي السعودي بشراء نادي نيوكاسل يونايتد بصفقة لم يعلن عن قيمتها، ولكن التقديرات تشير إلى أنها بلغت نحو 300 مليون دولار. وقبلها بسنوات حصل عبد الله بن مساعد على نسبة 50% من أسهم نادي شيفيلد يونايتد. ونجح تركي آل الشيخ من شراء نادي ألميريا الإسباني الذي كان يلعب في الدرجة الثانية، لكن وقبل فترة قصيرة تمكن من التأهل للدرجة الأولى. كل هذه الخطط والمشاريع والاستثمارات التي تقوم بها السعودية موجهة نحو تطوير كرة القدم في البلاد، ومن ثم تنظيم كأس العالم، وأخيرا تحقيق اللقب. فهل ستتمكن السعودية من نيل كأس العالم في حال قامت باستضافته وتنجح في مشروعها؟ أخبرنا رأيك في التعليقات. وللمزيد شاهد من هنا خطة الصين لنيل كأس العالم.